هذا هو اخر اكزرسيس في هاد لا بارتي 3 ديال لي زيكزرسيس ديال الالغوريثميك قبل ما ندوزو لا بارتي 4 اللي فيها لي طابلو. في هاد ليكزرسيس رقم 31 غادي نحاولوا نقادو واحد الالغوريثم اللي كيطلب من لوتيليزاتور انه يدخل واحد لون نومبر ان، خص يكون هاد لون نومبر ضروري خصو يكون سوبيريور ا 2 جوسكا سكو لا ريبونس كونفيان. يعني ممكن نطلب منه بزاف د المرات يدخل لي لون نومبر ان طون كو لوتيليزاتور كيدخل لي واحد لون نومبر اللي هو انفيريور ا 2. اون فوا لوتيليزاتور يدخل لنا هاد لون نومبر اللي هو سوبيريور ا 2، شنو غادي ندير؟ غادي نحسب كاع لي تيرم د لا سويت دو فيبوناشي، يعني لي تيرم من U0 U1 حتى ل UN. هنا كتذكر لا سويت فيبوناشي كتكتب على الشكل التالي: التيرم الاول يعني U0 ديالها هو 0، من بعد U1 هو 1، ابخي عندنا UN بلس 2 كتساوي UN بلس 1 زائد UN. باش نعرفوا شكون هما لي دوني وشكون هما لي ريزولطا، لا دوني اللي خص يدخل لوتيليزاتور هو لون نومبر ان، لي ريزولطا غادي يكونوا بزاف اللي هما لي تيرم ديال لا سويت فيبوناشي، يعني من U0 حتى ل UN. الوغ بتعبير اخر لا دوني غادي تكون هو لون نومبر ان، لي ريزولطا غادي يكونوا U1 U2 حتى ل UN. غناخذ واحد المثال باش نفهمو اكثر. الا لوتيليزاتور مثلا دخل 5، اشنو خصني ندير؟ خص الالغوريثم يكالكولو افيشي لي تيرم من U0 حتى ل A5. الوغ الالغوريثم شنو خصو يدير؟ خصو اولا يحسب لنا U0 اللي هو باغ ديفو 0، U1 اللي هو 1، ومن بعد U2 اللي هو 1. من بعد خصو يحسب لنا U3. كيفاش غادي يحسب U3؟ فاش غادي نحسب U3 غادي نخدم باش U2 بلس U1. دونك U1 ديجا معطي في باغ ديفو هو 1، و U2 حسبناه في المرحله اللي دازت اللي هو 1، دونك 1 زائد 1 غادي يعطينا 2. دابا غادي نحاولوا نحسبوا U4 هو U3 بلس U2. دونك عندنا U2 هي 1، U3 هي 2، الا درنا الجمع بين هاد الجوج غادي يعطينا 3. اخيرا الترم الاخير اللي هو U5 غادي يكون كيساوي U4 بلس U3 هو 2، U4 هو 3، الا جمعنا لي دو غادي تعطينا 5. دون فاسون جينيرال فاش كنبغيو نحسبوا واحد الترم UN ديال لا سويت فيبوناشي، هاد الترم UN كيساوي UN ناقص 1 زائد UN ناقص 2. وبالتالي الالغوريثم في لا سورتي خصو يعطينا هاد لي نومبر، خصو يعطينا 1 2 3 5. دابا دابخي هاد ليكزومبل اللي شفنا درنا 4 ديال لي ريبيتيسيون، لا ريبيتيسيون من U2 حتى ل U5. الوغ كفكره من دابا كيفاش غادي نخدموا؟ غنديروا لها بوكل بور اللي غادي يمشي دائما من لا فالور 2 حتى لا فالور 5 في هذه الحاله، ودير فاسون جينيرال حتى لا فالور ان اللي غادي يدخل لوتيليزاتور. في شاك ايتيراسيون فاش غادي نحسب مثلا UI اشنو غادي ندير؟ غادي ندير UI ناقص 1 زائد UI ناقص 2 اللي غادي نكون حسبتهم في ليتيراسيون اللي كانوا سابقين هاد ليتيراسيون اللي حاليا مثلا ديال UI. دابا غندوزو للالغوريثم باش تفهموا اكثر هاد لا سوليوشن. كما دائما اول حاجه كنديرو هي لو نون د الالغوريثم، من بعد غنديرو لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل. لي فاريابل اللي غادي نخدم بهم غادي يكون عندنا الفاريابل n اللي هو غادي يدخل لوتيليزاتور، لا فاريابل i اللي غادي نستعملو في لا بوكل بور، غادي يكون عندنا un اللي بغينا نحسبو، غادي يكون عندنا ui هذا كيرمز ال un ناقص 1، وعندنا uj اللي غادي يكون كيرمز ال un ناقص 2. من بعد لو تيب ديال هاد لي فاريابل كاملين سون دو تيب اونتي. من بعد غادي نبدا الالغوريثم بالانستركسيون دو في كيما شفنا في ليكزارسيس. خص لوتيليزاتور يدخل واحد لو نومبر اللي يكون كبر من 2 جوسكا سكو لا ريبونس كونفيان، يعني انه يقدر يدخل 1 يدخل ناقص 2 يدخل ناقص 4 يدخل 0. الوغ باش نيفيتيو هذا المشكل هذا غادي نستعملوا لا بوكل ريبيتي. انا غادي نطلبوا من لوتيليزاتور انه يدخل واحد لون نومبر فالور دو ان، من بعد غنديروا ليغ باش نرجعوا هاد لا فالور. الوغ هنا ما كنعرفوش العدد ديال لي ريبيتيسيون ولا المحاولات اللي غادي يديروا لوتيليزاتور، هادشي علاش خدمنا بلا بوكل ريبيتي. ومن دونك باش نساليو هاد لا بوكل خصنا نديروا الكلمه ديال جوسكا ان يكون سبير ايغال 2. من بعد المرحله الثانيه هي خصني انيسياليزي لا فالور ديال UI اللي قلنا غادي يبقى دائما يرمز ال UN ناقص 1، و انيسياليزي لا فالور ديال الجي اللي كنا في ريفيرونس او لا كترمز ال UN ناقص 2 اللي هي غادي تكون في الاول 0 كما في لينونسي ديال ليكزارسيس. من بعد UN اللي غادي نحسبو هو UI بلس UG. قبل ما ندوز نحسب UN قلنا خصنا افيشيو لي تيرم من 1 حتى الان. اول التيرم عندنا في السويت ديال فيبوناشي هو U1 في هذه الحاله اللي عندي هنا كيرمز ليه UI
قبل ما يبدا لا بوكل، ومن بعد غادي نبداو نزيدو ليه لا فالور ديالو. الوغ اول حاجه غادي ندير هي افيشي لا فالور ديال يو اي، من بعد غندخل لا بوكل ندير بوغ ليطاب الاولى هو انني غادي انيسياليزي لا فالور ديال اي غادي يمشي من 2 ا ان، توجور لو با هو غادي ندير من بعد فير. في كل مرحله شنو غادي ندير؟ غادي نحسب يو ان، قلنا يو ان كيساوي هو يو اي زائد يو جي. نعاود نذكر يو اي كيرمز ل يو ان ناقص 1 و يو جي كيرمز ل يو ان ناقص 2. ابخي غنديرو اكريغ وغادي نافيشيو يو ان اللي حسبنا دابا. قبل ما نرجع نسد لا بوكل خصني نعاود نبدل لا فالور ديال يو اي مع لا فالور ديال يو جي. قلنا ان لا فالور ديال يو جي هي يو ان ناقص 1. في ليتيراسيون سويفونت غتولي هي لا فالور ديال يو اي اللي هي لا فالور ديال يو ان ناقص 1. لا فالور ديال يو اي اللي في هاد الحاله عندنا في هاد الالغوريثم كترمز يو ان ناقص 1، غادي نعطيوها يو ان اللي غتولي في ليتيراسيون سويفونت في المرحله الثانيه هي يو ان ناقص 1. ومن بعد غادي نسد فان بور و ابخي غندير فان باش نسالي الالغوريثم. هنا غنعاود نشرح هادشي اللي كتبت دابا. اول حاجه عندنا هي لا ديكلاراسيون ديال هاد لي فاريابل. وقلنا ان يو ان هو اللي بغينا نحسبو، و يو اي كيرمز ل يو ان ناقص 1 و يو جي كيرمز ل يو ان ناقص 2. اول حاجه هاد لا بوكل الهدف منه هو انني نتاكد ان من لوتيليزاتور انه غادي يدخل واحد العدد اللي هو اكبر من او يساوي 2. من بعد قبل ما نبدا لا بوكل بوغ نافيشي لي تيرم ديال يو ان، اول حاجه غادي انيسياليزي يو اي مع يو جي. في هاد الحاله قلنا ان يو اي هو يو ان ناقص 1 و يو جي هو يو ان ناقص 2. في الاول غادي يكون هذا هو يو 1 وهذا هو يو 0. قلنا طابخي ليكزارسيس ان يو 1 هو لا فالور ديالو 1 و يو 0 لا فالور ديالو هو 0. من بعد قبل ما ندوز لا بوكل المطلوب في ليكزارسيس هو نافيشي كاع لي تيرم ديال سويت فيبوناچي. اول تيرم كتبدا به لا سويت هو يو 1. هادشي علاش افيشيت انا يو اي اللي قلنا كيرمز ل يو ان ناقص 1 اللي هو في هاد الحاله قبل ما يبدا لا بوكل كيرمز ل يو 1. من بعد كنبدا لا بوكل غادي يمشي من 2 حتى ل ان. في كل مرحله غنحسب يو ان. شنو هو يو ان؟ هو يو اي زائد يو جي. انا عاود نذكر يو اي هو يو ان ناقص 1 يو جي هو يو ان ناقص 2. من بعد غادي نحسب يو ان وغادي افيشي هاد لو تيرم. قبل ما ندوز ليتيراسيون سويفونت خصني نبدل يو اي مع يو جي لانهما لي دو اشنو غادي تولي لا فالور ديالهم. بالنسبه ليو اي اللي هو في هاد الحاله عندنا هو يو ان ناقص 1 غادي ياخذ لا فالور ديال يو ان اللي غادي تولي في ليتيراسيون سويفونت هي يو ان ناقص 1. بالنسبه ليو جي غادي ياخذ لا فالور ديال يو اي اللي هي في هاد ليتيراسيون اللي كاين فيها دابا انا هي يو ان ناقص 1. في ليتيراسيون سويفونت هاد يو ان ناقص 1 غتولي يو ان ناقص 2. وبهاد لا فاصون غادي نافيشي تو لي تيرم ديال سويت الفيبوناچي الون من 1 حتى ل n.